تعالوا، اول مرة احمد عالمي يجيب لكم قليه جاهزه، ومنين؟ من المولات. خلينا نشوف شنو من قليه هذه، القليه العراقيه. هل من المعقول لحم وبصل مخلوط بداخل هذه العلبة؟ خلينا نفتح ونشوف شنو من قليه هاي وشنو من لحم هذا. يلا بسم الله. والله اذا طيبة راح اقول لكم طيبه، واذا مو طيبة راح اقول لكم مو طيبه. يا بسم الله. ريحه سمك، جاب سمك على القليه. اخوي، جاي تحكي انت. شوفوا لي هذا، جاي تشوفون الداخل، جاي يشوفون الداخل ابو الحكم. حلو، نشوف شنو هذا الولد الحين. مرة ماكو لحم، ها بس مرق شباب، لحم ماكو. لحد الان لحم ماكو، لحم ماكو. والله شنو هاي؟ شرفكم يعني، بالله عليكم انا شو اسوي بالسوق؟ بس بالله عليكم انا شو اسوي هسه بالسوق؟ يعني اقول كل هذا شو اسمه، والله ماكو هيك. افتح هاي الثاني، بركة الله، ان شاء الله هاي بين لحم اكثر. اوه، بيها طرفايه، بيها طرفايه. فرغ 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 فرغ. والله ما بيها ذاك. طلع بيها بصل والله. هاي اعتقد شو، خليني اشوفه جاهز. اطبخها واحميها واسرد واجيكم. جهزناها وجينا، طبعا حمينا القليه، وراح نشوفكم الكمية اللي هي بداخل هذا المعون. ثردت وسويت هوسه وخبز حار. طبعا العلبة ب2500. راح اشوفكم كمية اللحم. الف هلا، شوفوا لي كمية اللحم بهاي العلبتين، تشوفون هذه كمية اللحم. يلا خلينا نجرب اهم شيء طعمه، نقول اهم شيء طعمه، بس اهم شيء شو نجيب؟ كراتوس. كراتوس من اجود انواع المشروبات الطاقة. بس تشرب ابو الحكم، اشرب يا اختار لي واحد على السريع، اختار لي واحد من هذول الثلاث. برتقال. برتقال؟ وين برتقال؟ هذا برتقال. يلا هاي العيون ابو الحكم نشرب برتقال. بس بالله عليكم شوفوا لي الخلية. بسم الله. ويل عليك راتوس، حق ما تعرف تشرب انت، تعرف تشرب انت. في رقم ما هذا. هسه اهم شيء احنا وين الاساس؟ الاساس. بسم الله الرحمن الرحيم. جربه ولا احنا؟ صدر دجاج. هذا اللحم. هاي العلبة مالته، هاي العلبة ب2500، بس والله ما فيها لحم. ليش؟ بس خب يعني شو اريد؟ اريد اخلي نص كيلو مثلا ب2500، مو صحيح. هذا الشحم على اساس شنو؟ شحم. ربي يرزق صاحب المنتج، الله يرزقك ان شاء الله ويسهل امرك بكل منتج تسويه وتجيبه. بس ما اعرف. ابو الحكم تعال هنا والله. يا الله، جربوا يا القليل. انا انطي رايي بكل صراحه. انا راح نقيمها من 10. انا ايش قد راح اقيمها؟ هيك احكي لك العدل. احكي. ابي ايش قد قيمها انت والحكم؟ خلينا ناخذ وقت، اخاف نظلمه. لا لا، انا هم هاي كلها لحم حتى لا تقولوا بس تاكل خبز. لا لا، هاي لا. ها، شوف كلها لحم. بس. قيم ابو الحكم. هاك عمو تروح طعمة اللحم. والله صراحة. من 10. 6 من 10. 6. يعني على السعر وهذه الكمية 6. 6، لا كمية والله الشهادة الأول كمية مو كمية 0، بس إذا تجي على يعني ب2000 ونص راح أخلي لك. المهم أنا أنطي على مونت أبو الحكم 4 من 10، وأنتم ايش تقيمون؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. أنا لهنا وكافي. طبعا شباب، أكثرية الناس اللي راسلتني عن مود رويال ملكي، الشاي مال تنحيف. طبعا هذا الشاي مختص للناس اللي تعرفون انتم وزنهم شوي عالي، هذا تستخدمونه قبل الريوق. هذا ما عندي انا، اللي راسلني على مود التوصيل انا ما عندي توصيل. هذا موجود بالصيدليات وموجود بالمحلات وموجود بالاسواق وعند العطارين. فهذا يستخدم قبل الريوق وورا العشاء مرتين باليوم. فهذا ينزل من 6 كيلوات الى 7 كيلوات بالشهر، بس كل كرتون يكفيك 10 ايام لين بيع 20 قطعه، وهذا ممنوع للحوامل. فاللي راسلوني على مود التوصيل، هذا ما بيه توصيل، هذا مثل ما قلت لكم بالصيدليات وعند العطارين. فتحياتنا لكم، ربي يحفظكم، وان شاء الله اي واحد يستخدمه راح يدعي لي على هذا المنتج، بس تستخدمه بصورة صحيحه. اعشقكم عشق، وان شاء الله هاي التجارب مالتنا مستمرة، وهم انطونا رايكم بهاي القليل. ومت عليكم.